هاي زيارة عمل إلى محافظة النجف لمتابعة الخدمات وتطوير المدينة، وأخذنا قرارات مهمة لخدمة ناسنا وشعبنا في النجف وفي كل العراق. ما يهمنا هي الوحدة العراقية وجمع شمل الجميع من أجل العراق يليق بنا ويليق بكرامة كل العراق.